ديال الجلد هذاك، الا كان شي عندك جلد مريض ولا حبوب ولا شي حاجه، كل واحد من المنفعة ديالو، وهذا خاص بالكلاوي والنبوله. هادو المقبلات. احنا عمنا وشدتنا واحد الطياره. تيبداو من 150 تيساليو ب 250 300. نوض مع 5، نوض مع 6، نوض مع 7، فيق على خاطرك، كتعوم عومه مزيانه. حمير عارفين الطريق، عارفين الدروج، عارفين كل شيء. انا ديك دغيا. كميرات اخويا نخليوها 200 درهم، فيهم الويفي في بروتيك، فيهم المنطقة نقيين، فيهم مياه سخونه، كوزينه، تلفازه، هاي ناس وليدات ما تدخلتي على قبل. السلام عليكم الاخوان، بخير لاباس عليكم؟ حنا باقي الرحلة عندنا طويله، كنا سيدي ما علينا ما بينا، وحنا نديروا واحد ال programme في راسنا. بان لينا باقي الوقت شويه، واخا هنا راه جينا معطلين شويه، بان لينا الوقت حنا نقولوا نستغلوا الفرصة ديال اننا نباتوا اليوم في ملعق. كتابوا عمنا في اليوم راه مزيان، غنبارطاجيو معاكم. ما كتبش راه غدا الصباح نعوموا وغادي نشوفوا وجه ان شاء الله، وجهه اخرى لا طول الله العمر. حنا دابا في الدخلة ديال مولاي يعقوب. هيا نصوبوا معكم في الثمن. شحال الثمن؟ حنا باغا بايتين وغادي نمشيو بحالنا. شوف مرضي، عندنا دويرات بادين 150 تيساليو في 250 300. ها. وعندنا بيوتات تيبداو عاوتاني 120 130 حتى 150. اش بالك؟ قول على الله. شوف معاش كيسالي داك الشريج. ريش دابا les baignoires تيساليو مع 8. بغينا دابا نمشيو نستغلوا هاد الساعة نعوموا فيها وندخلوا للدار. نهبط نوريك حدا الحمام من تما. انت حدا الحمام؟ اه. واخا يلا الخوت، حنا دابا غاديين، هاد الدراري راهم قدامنا. ها انا عاوتاني. كنا غنمشيو لهيه، هو جابنا الجهة الاخرى. لقى السكينة شيري. لا كترضى عليه. راه كاين هذا غنستاسيوني الطوموبيل هنا، ضروري خاصك تلقى فين تحط طوموبيلتك، والا وبالتالي نستنتج. وتيكون ناضي الحمام غدا في الصباح. اليوم راه ما عندنا زهر. اليوم غدا ساد غدا كيغسلوا وتحمم دابا. ان شاء الله. والحمام عاش كيبدا؟ تيبدا مع 6 الصباح تيسالي مع 12 الليل. واش ديما كيكون هذا الحمام ساد في هذا النهار هذا؟ اليوماش؟ الاربع ديما الاربع. الاربع بلا انسان بلا ما يجي. بلا ما يجي. ولا يجي يلا يتانستالا مزيان. يتانستالا. والغد اللي يفيق بكري. صباح الخميس يتحمم. كاين بحال هكا بنادم لا بغى يبات في مولاي يعقوب الاربعاء والخميس الصباح الحمام مبدل. وكاين شي المياه ديالو قص نقيقي. القص. الحمد لله كلشي موجود. الماكلة الاوبي باش خلصنا فيها الصباح؟ شحال؟ 5 دريمات جمال الله يخلف على خويرات. الله ينور، الله يحفظك. حتى 5 دراهم خلينا تم في الطوموبيل. اش بان لك حتى الصباح؟ في الاول دلوقتي نشوف لك، غنجيبوا الصريف من الطوموبيل. وكاين الحمير راه كيتسخروا هنايا، حمير عارفين الطريق، عارفين الدروج، عارفين كل شيء. داك الشيء واعر تبارك الله، بحال الموسم كل نهار. وصايب معنا في الثمن يونس. نوصلوا للدار. بالي شوية يونس. حنا غاديين الاخوان، راه بزاف ديال الدروج هنا تبارك الله ما شاء الله. لتحت ولا فوق؟ رومين ها انتوما. chambre مزيان. chambre مزيان، نقيقين، مسخون. دوش فيه الماء سخون. كلشي معاك. كلشي ها. كلشي معاك، الباب ديالك بوحدك. الباب ديالك بوحدك. وين دقائق. نقيقيين. اللي جاية اجي تشوف هذه زين. تبارك الله. لا هادشي زوين يا يونس. قول لنا دغيا باش نمشيو نعومو. لا الحمام ساد. حتى لا في الاخر اللي قال لك 35 درهم. حتى هو تقدر تلقاه دابا ساد، تيسدو قريب. 8. مع 8 كيسد. صاحبي 8. شحال باقي دابا؟ 8 دابا 7:30، باقي لنا نص ساعة. لا شوف غدا حتى غدا ان شاء الله. ان شاء الله. دابا تلقى ليه النوبة. ياك. غدا تعوم احسن عوم ان شاء الله. 5 الصباح كيفتح، يبدلوا له الماء، ينيطويوه الصباح امر. فيق بكري. نوض مع 5، نوض مع 6، نوض مع 7، فيق على خاطرك، كتعوم عومه مزيانه. وغير الساعة كتدخل baignoire بوحدك حتى هو مزيان. اللي بنادم اللي بغى يكمد واللي بغى يحك وهادي وماساج مزيان وهذا، تلقى الكسال، تلقى كلشي تما. غتدخل بوحدك، علق حويجاتك، غتسخن وتخرج تمشي بحالك. وتا les baignoires مزيان، ماشي ما مزيانش، هو تا هو مزيان. شنو كيفضل؟ الماساج. صافي دابا الدويريه شحال دايرة؟ كاميرات اخويا نخليوها 200 درهم، كاينين 250. راه قال لك 150 درهم. les chambres عامرين 150، اما appartement ولا 250 حسبوها لك 200 درهم. فيهم الويفي في بروتيك، فيهم المنطقة نقيين، فيهم مياه سخونة، كوزينه، تلفازه، هاي ناس وليدات ما تدخلتي على. مرحبا بكم. راهم في الراس ديال العقب هاد الجوج هذا. والله الا تلقاونا في البحيرة لا بريكات القديمة حنا حدا. دابا ان شاء الله خدينا الساروت ديال الدار. من الاحسن انسان يفيق حتى للصباح يعوم على خاطر. ها الدرب اللي سكننا فيه الخوت ها هو هذا. حنا غاديين الاخوان قسم شي حاجة راه الجوع. عرفتي واحد الدروج راه ما شاء الله، واحد الدروج راه باش تطلع معاه حتى للفوق. راه لا اله الا الله محمد رسول الله. انا ما سخفتش، اللهم بارك، تبارك الله. طواله ديال الطريق قدام نشوف تبارك الله المطاعم، داكشي واعر، اللهم بارك. حنا جينا غنتعشاو ان شاء الله في هاد البلاصة هادي. كاين الدنجال، كاين الزعلوك، كاين salade، كاين خير موجود تبارك الله. قطبان الدجاج هو كيدور الاخوان تبارك الله. طاجين باللحم، حرير هادي تبارك الله ما شاء الله. فينا تتهلا فينا. هاي مليحة الحريره، باينة مليحة. كيات كذا. شباكيه، اللعيبات، تويشيات. وهادو 8 دراهم الحبه. هادو المقبلات هادو. هادي شنو هي؟ هادي قوله. نحضر. بسم الله. هذه المعقوده وهذه المعقوله. حار هذيك، ما عندكش معاها. هلا. لينا الاخوان الصراحة والله الا كلينا رجع عرفتي راه تغديناش مزيان. مع انا خويا جاب لينا هذا الخير هذا الحريره، غادي نذوقوا الحريره، خلوها تبرد شوية بحالك. غندوقوا الحريره هي سخونة تبارك الله. الكاياس، حريره بلا كاياس بحال ما عندي والو. بسم الله. زوينة ولكن سخونة. لينا هذا فكرنا تا هو في رمضان، او رمضان على الابواب، الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة، والله يزيدنا من فضله، الله يعطي كل واحد اللي داكشي علاش تمنى، الله يدخلوا عليكم بالرزق بالتيسير باش ما تمنيتو، والله يكون بكم ويكون منكم الزرع والزريعه. شو هاد الدعيوات هادو جاو تلقائيين بحالكم. خاصها حاجة وحده، حاجة وحده هي تبرد، غتبرد غنلوي عليه الماء. صباح الخير الاخوان، احنا في اليوم الموالي قلنا الحمد لله بخير وعلى خير. نتمنى انتم تكونوا بخير وعلى خير بصحة جيدة ان شاء الله. حنا قالوا لنا كاين واحد العين كيشربوا منها، غادي نمشيو نشربوا من هذيك العين. قال لك خاصك تمشي بلا فطور، نشربوا منها ونفطروا ونمشيو للحمام ان شاء الله اللي هو مولاي يعقوب. غتكون ديك الساعة اول تجربه ليا ندخل لهذا الماء هذا ديال مولاي يعقوب. حنا خرجنا دابا باش نتجهوا للعين نشربوا منها. الجلابية الجلابية بلغه بلغه. واحد الهدوء الاخوان، واحد السكينة، واحد الطمانينة في هذه البلاصة. دابا حنا ما بين الجبال. يا بسم الله. اش تكونوا الاخوان مسافرين ولا غير مسافرين كاع، خاصكم ديروا السمطه، تلتزموا بالسياقه والخصوص في هذه البلاصة. شوف هذه البلاصة كيفاش دايرة، خاص الانسان يمشي بشوية، يدير واحد المستوى ديال البواطه باش يحاول يفراني في هاد البلايص هادو، لان كاين واحد العقبات ما شاء الله. شوف هاد الواد الاخوان حمر، عرفتي راه طويل، شحال ضربنا ديال الطريق ومازال ما سالاش، راه من طريق طويلة وسط الجبال ومازال ما سالاش. هانتو الاخوان حمر حمر حمر، تسرحوا عينيكم على قد الشوف غتبقى يبان لكم الزرع. شوف الاخوان، شوف هادشي كله اللي كتشوفوا فيه في الجبال وفي هاد الهضاب هذا فهو زرع، قليل اللي ما زارعش هنايا. هانتو الخوت قليل اللي ما زارعش، شتيه ومازال دوك الناس راه هما شتيهم. كيحرثوا بالحمير هنا، ما كاينش التراكتور، ما كاينش، حيت ما كاينش ملي غيطلع التراكتور ولا شي حاجة. حنا دابا في الدخلة ديال فاس غاديين سيدي حراشم. كنا غادي جايين بكري، طلع لينا واحد l'erreur، طاحت لينا البلاكه القدام ديال الطوموبيل، رجعنا درنا واحد déclaration. دابا راه عاد غاديين، باقي ما فطرنا، باقي ما شربنا الماء، باقي ما والو، ما كلينا حتى حاجة. اللهم يسر للجميع وما تشافين من الشكل الله. هو المساري اجي من هنا، الله على حساب دوك الحوايج وصافي. حنا الاخوان جينا سيدي حراجم، جينا باش نشربوا المياه، مازال بلا فطور. بسم الله. كاين عايشة، كاين جرادي، كاين ماركي، كاين السوق. زيدني زيدني. والله الا شربت ثلاثة الغراف مهما وصلت. ايوا كاين الهدوء، وقال لي البلاصة كانت خاوية، دابا عمرات تبارك الله، وجاو دوك صحاب السلعة كيبيعوا السلعة هنا. كاين في تاكلوا الاخوان، كاين هنايا كيديروا العباد ديالهم الحريره، كلشي كاين. شرب دابا، شربت الماء والله العظيم كنحس بيه خدام خدام. دابا ناخذ قريعات ان شاء الله وغنعمروهم، فاش نتوما غادي راجعين نبقاو نشربوا نشربوا وناخذوا بوادا ندوو معنا للدار، يذوقوا الدار من هاد الباروك هذا. من بعد ما شربنا الماء نصحونا الناس، قال لك خاصك ضرب دوره، بقى دور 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 واش قدر الله داكشي. سبحان الله العظيم، من عند الله سبحانه وتعالى. فك شي حجيره في الكلوه ولا شي حاجة كطيح باذن الله سبحانه وتعالى. الجبال اللهم بارك. شوفوا لي هاد الجبيله الاخوان قداش تبارك الرحمن. كاين شي la piscine هنا، ولكن مولاي يعقوب حسن. مولاي يعقوب ديال الجلد. نرجعوا ديال الجلد هذاك الا كان شي عندك جلد المريض ولا حبوب ولا شي حاجة. كل واحد من المنفعة ديالو، وهذا خاص بالكلاوي والنبوله. الكلاوي والنبوله. كيصفي هذا يشرب وتمشى، والكمال على الله. والكمال على الله. هادشي اللي وفات الناس تعالجوا في هاد. شحال من واحد. ياك. الانسان اللي كيدير النية كله كيخدم المراد. وحنا دايرين النية الصراحة. كيخدم المراد. واللي ما كي- ديروا النية والكمال على الله. هادشي اللي كاين. هادشي كيخرج بطبيعة الحال من تحت الارض. والله اعلم، ما نقدرش نقول لك. ياك. هما ديال سنين هو. سنين هو كيخوي الماء. ملي عقلت عليه 76 هو. تبارك. انا جاي 50 عام. تبارك. هي 50 عام هو كيخوي بحال هكا. بحال هكا. كيديروا ليه الترميم وهاد اللعيبات. ما يرموه ان شاء الله عما قريب. يصلحوه. يعاودوا يصلحوه. هادشي مؤقت. زويش على الاخوان، هاك الشباق تهود الذبح. محال رجعوا الجديد الدراري. الماء ديال الله طارق الله سبحانه وتعالى غادي من تحت الارض. الاخوان حنا راه قربنا كرينا الصنداله، هي الا بغيتي تكري الصنداله كرينا، راه اللي هذيك تا هو هذا تا هو. عطا لينا الحباب، قال لك سير عوم. وحنا راه قرابين، راه هو فينا هو الشريش، غادي ندخلو. هنا. مولاي يعقوب كاينه تشربخ بارد وسخونه. مولاي يعقوب اول مرة في حياتي غنعوم فيه، اول مرة. هذا سايكو. سايكيكا سايكيكا بحال الحج، هاي بحال الحج والله. وقولوا لينا على سلامتنا، خرجنا من الحمام، قال لك ما تدخلش تصور في الحمام، ما نعينو. الحمام بحال البحر، كلشي كيعوم، كلشي كيغطس، واحد الدراري كيتشاقاو. وحنا عمنا وشدتنا واحد الطيارة. خوت ديما سولنا الناس هنا وداك الشيء، قال لك دوك النهارات الاولين، داك النهار الاول كتشدك واحد الطيارة، ما تزعمش وتبين واعر وتبقى تعوم في الشارج. غطى شوية وخرج على برا، استراح، خرج على برا واحد 3 مرات ولا 4 حتى النهار الثاني. هذا ديك الساعة الا بغيتي تبقى طول ماشي مشكل، راه كيدير دواخر. والله الا واحد التحمحيمه ناضيه ورجعنا جداد ناضين، اللحم ديالنا رجع يدير بحال هكا. وشربنا مويها هي فين ديال سيدي حاشم، ما غنمشيو حتى غنمشيو جداد، حنا بحال في الحج ديال المغرب. صاحبي وباقي لينا غنمشيو دابا نستراحوا شوية مزيان ونخرجوا نتعشاو ونضربوا بواحد الركده. المهم خرجنا عاد كروسنا وناكلو قبل ما يبقى فينا 2 كيلو في هاد اليومين. عرفتي الا بقيتي في مولاي يعقوب واحد 3 ايام ولا 4 ايام، قال اللحم غتسوسو في هاد الدروجات. واش عرفتي من جينا في هاد الدروج، واش الجبل طلعنا فيه، واخا يكون الدروج ديال الشينوا كاع ودايرين هاد الكليسات بعدا، راه رحمه الله. جايو نجلس الخوت. جينا عند نفس الراجل اللي جينا عنده البارح. اليوم نتعشاو، واليوم درنا واحد القطيبنات وشوية ديال الدجاج. المهم هادشي اللي كاين هنايا، ما كاينش شي حاجة. بالنسبة لل centre هنا، centre صغير يعني village صغيور، داكشي فيه على قد الحال، محدود العيبات، ولكن داكشي زوين الحمد لله. خرجت ماشي باش ناكل الطاجين، الطاجين زوينين فيهم اللحم وداكشي مزيان، ولكن ما خرجتش انا باش ناكل طاجين. الطاجين خليته في المحل، خصني نخرج نبدل، نخرج نبدل، ما ناكلش الحوت، ما ناكلش داكشي اللي عندنا، نحاول ما ناكلوش، نبدل. وما نوعنا شوية اخوان هنا، واخا تبغي الحوت ما تلقاش الحوت هنا، الحيمات، الدجاج. قعدوا بالفجر، حنا كنتعشاو وكنتغداو صراحة، معلين في روسنا والله، الاخوان معلين في روسنا. كول صاحبي تا مالك تحرم راسك، تحرم نفسك، نفسك تحاسبك، يقول لك ما وكلتينيش، كرشك هدوي، يقول لك ما وكلتينيش فمك، يقول لك ما دخلتيش معايا الماكلة ليدي، يقول لك ما ضربتيش دغمه، سنانك، جيبك غتمشي ليه، ما كاين لما تعطي الفلوس غادي معاك عرام ديال الفلوس، لمن غتعطي الفلوس تما؟ كول واشرب والرحم الله كما قال خونا في الكورونا صاحبنا. صباح الخير الاخوان، بخير لاباس عليكم، كلشي مزيان. اخر نهار في مولاي يعقوب في التسافيره، دابا غادي ان شاء الله نمشيو نفطروا ومن بعد نهودوا نعوموا ونشدوا الطريق والرحال لمدينة الجديدة. على الفطور تبارك الله. فطور زوين الصراحة، كلشي الزيتون، زيت العود، الفرماج، الجبن، كلشي كاين تبارك الله. 2 بسمات ب40، شوية ديال الحرشه. ودابا هذاك تجيب لينا حتى البلاطو. نجيب لك البلاطو، ما بغيتي لا بيض بالخليع لا بيض بالزويته عادية. بيض بالخليع الصراحة ندوقوا البيض بالخليع. بيصاره. دير لنا 2 بيضات بالخليع. مرحبا. ولكن قوي لنا الخليع، ما تقويش لنا الخلعة. بلدي ياك، بيض بلدي. البيضات بالخليع. لا بغيتي بيض بلدي، بغيتي بيض عادي. البلدي ديال البلدي. البلدي مزيان. بصراحة. تهليتي فينا. ما تخلع على انا الشاب ديالي. بيض بلدي مليحة من اللون ديالو. اشكال وانواع واطباق جميلة جدا صراحة، زوين داكشي. دابا قال لك غيجيب واحد البلاطو. فيه داكشي اللي شفنا وحنا كنختاروا داك اللعيبات اللي بغينا، فهمتي. مسيمنات حرشه. ها خويا هات دير لنا الزيتون كحل، شوية ديال الزيتون احمر، وزيت العود والجبن. كناكلوش فرماج داك اللعيبات، ناكلو داكشي صافي. هذا الخليع، هذا الخليع بالبيض. علاش جبتي لينا الموس؟ ما تديش علينا. اتاي فين هو اتاي؟ نديرو هادي هنا، نديرو هادي هنا، زيت العود، زويتينات، نجيبو الخليع، ندوقو هاد الخليع هذا. بسم الله. زوين، خبزة زوين. كنبغو اتاي مشحر حنا الاخوان. ضريبة صباحية على الصباح. بسم الله. الجبن، شوية الخليع والزيتون. بسم الله. واعر واعر هاد الزيتون هذا والزيت عندهم واعر واعر حق الله. كلينا في سيدي حراجم، جينا كلينا هنايا الزيتون وزيت العود، يا سلام. من هنا الى الخيمة. خرجنا من الحمام ودازت الامور بخير وعلى خير. ان شاء الله نشدوا الطريق للمدينة الجديدة. كنشكركم بزاف، شكرا لكم، شكرا على ال support ديالكم، شكرا على les likes ديالكم، شكرا على الدعم ديالكم، شكرا على الكومونتيرات الزوينين ديالكم. كنبغيكم من القلب الخالص، وكنقول كاع تحية كاع المدن اللي جينا ليهم، تحية لكم. وان شاء الله نزوروا بلاتي غنقولوا ان شاء الله نزوروا بلايص اخرين هاد العام الجاي الا طولنا العمر، ولا هاد العام هذا ولا. تحياتي لكم، وما عليا الا نقول لكم المهم.